حصروا الحفظ والكفاية والحماية والنصرة كلها لهؤلاء. سبحان الله، والقرآن يقول فالله خير الحافظ. جزاك الله خير. الله خير الحافظ. يجزيك خير إن شاء الله. اسمع الآن، يا مولاي يا صاحب الزمان، يا مولاي يا صاحب الزمان، يا مولاي. شوف، يطلب النصرة والغوث والمدد مع من؟ هذا الإمام الغائب عندهم حسب معتقدين، 1200 سنة مضى عليه. شوف، الغوث الغوث الغوث، والقرآن يقول إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. يا أخي ليه؟ أنا طلبت منك طلب واحد حبيبي يا عالم معمم، الآن طلبت من هذا الشيخ الكبير أن يريني في هذا الكتاب دعاء واحد، دقيقة، أن يريني فيها دعاء واحد، وهو يقول لا أعرف العربية. خلاص معذور. هذا يقول هو في الابتدائية، أنا أظن هو 50 سنة، كيف يكون في الابتدائية؟ أنت تكلمت، اسمع. الآن طلب نفس الطلب منك. اسأل هذه الجماعة، اسأل هذه الجماعة كلهم أنهم تعتقدون أن علي عليه السلام بل أئمة المعصومين ناصران بالاستقلال. دقيقة ناصران بالاستقلال، أما بإذن الله لا مانع. نفس الشيء النصارى يقولون، نصارى ما يقولون عيسى بالاستقلال، نقول يا عيسى مدد. أي هو يقول واحد، هو واحد بإذن الله. يا عيسى مدد يجوز؟ يا عيسى مدد يجوز انك يا شيخ؟ الله يقول ان الذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون بإذن الله. الله يقول لا يخلقون شيء وما يستطيعون شيء، اموات غير احياء. الله يقول والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوا، لا ما قال الله بالاستقلال، هذا تفسيرك أنت. الله يقول إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم، لا يسمعون. تقول يا إمام انصرني، هو لا يسمع. المحيي اسم الله تبارك وتعالى. سؤالي ما معنى الآية إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم. نعم، المحيي اسم الله تبارك وتعالى. نعم، هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. حتى في الحياة، حتى الله تبارك وتعالى ليش يقول ادعوني؟ لأنه يقول أنا حي، هو الحي فقط، غير الله تعالى لا يسمعك يا شيخ. الله يقول إنك لا تسمع الموتى، صحيح؟ إنك لا تسمع الموتى، كلام الله. كيف تخاطبهم؟ يا أخي هذا أنا ما أدري أتكلم إيش. أنا سؤالي يا شيخ، سؤالي مختصر، كيف تخاطبهم وهم أموات؟ إنك لا تسمع الموتى. أنت تقول المحيي اسم الله تبارك وتعالى. أيوة نعم، المحيي المميت الله تبارك وتعالى. نعم، عيسى ابن مريم الله لا ما قال. سؤالي أولا، عيسى ابن مريم فعل هذا صحيح؟ فعل ولا لا؟ سؤالي هل فعل ولا ما فعل؟ فعل. بعدما فعل قال هذا كلام صحيح؟ قبل أن يفعل ما قال هذا كلام. يعني الآن يا شيخ أنت هل يمكن أن تقول أنا أحيي الموتى بإذن الله؟ يمكن تقول؟ لا يمكن. هل يمكن أن تقول؟ أنا أقول يا أخي سؤالي أحسن، عندما تفعل هذا الشيء تقوله صحيح؟ إذا ما تفعل هذا الشيء لا تقوله. يا أخي سؤال، يؤتي هذا المقام لي أنا أقول إذا أعطى سؤال، هل الرسول صلى الله عليه وسلم أحيا الموتى بإذن الله؟ هل الرسول أحيا؟ كيف يمكن؟ هل أحيا أم لا؟ الرسول أجبه يا شيخ. يعني أنت ترى كل المعجزات للأنبياء ليست خاصة بهم. الآن موسى يقول فإذا هي بيضاء للناظرين، هل فعله عيسى؟ يا أخي اسمعني أشرف الأنبياء. أنا أقول معجزات الأنبياء ليست بأيديهم. اسمعني، معجزات الأنبياء ليست بأيديهم، يفعلون ما يشاءون. لا، معجزات الأنبياء، اسمعني يا شيخ، اسمعني أولا، اسمعني. لا هو شيخ يفهم عربي. معجزات الأنبياء لا يقاس عليها، معجزات الأنبياء ليست بأيديهم. معجزات الأنبياء الله تبارك وتعالى يظهرها على أيديهم. شوف موسى عنده فقط هذا بيضاء للناظرين وحية تسعى. اسمعني، حية تسعى فقط. موسى لم يحيي الموتى. عيسى ما عنده عصا. فإذا لا تقول يا شيخ ما دام هذه معجزات ثابتة لعيسى فهي ثابتة للأئمة. لا، هل ثبت لعلي رضي الله عنه أنه يحيي الموتى؟ هل ثبت؟ هل رسول الله أشرف الأنبياء أم لا؟ لا يقينا. نعم. كيف يكون أشرف الأنبياء مع أنه لا يقدر على هذا يقدر عليه الأنبياء؟ اسمعني، إذا أنت معنى كلامك أن المعجزات بيد الأنبياء، صحيح؟ بيد الله. طيب هل الله
هل الله تبارك وتعالى أشرف يا الأنبياء شيخي النبي يا صلى شيخي الله عليه وسلم. هل الله تبارك وتعالى جعل النبي صلى الله عليه وسلم يفعل هكذا بيضاء للناظرين؟ هل فعل؟ يقدر أم لم يفعل؟ لم يفعل. أحسن أما يقدر. أحسن. إذا الله تبارك وتعالى يقدر أن يجعلك نبيا، لكن هل فعل؟ نعم. لا سؤال. أشرف، أنا لا أشرف، لا شرف. سؤالي هل الله تبارك وتعالى يقدر أن يجعلك نبيا أم لا؟ يقدر. لم يفعل. لم يتعلق قدرتي لي. لم يفعل. أمر صحيح. للرسول يتعلق قدرته. إذا الرسول صلى الله عليه وسلم لم يفعل الله تعالى معه أنه جعله يحيي الموتى. إذا هو له قدرته. أستاذي هل نقول الرسول يحيي الموتى بإذن الله؟ فكيف يقول إنه أشرف الأنبياء؟ يا أخي أشرف الأنبياء في رتبته في مقامه في عبادته. فلو بد موهوبا للأنبياء السابقة له إيه؟ لا غير صحيح. من أين هذا جئت؟ هذا فهم مغلوط. فكيف يقول أشرف؟ سؤالي هل الرسول صلى الله عليه وسلم مات عمه حمزة؟ مات عمه حمزة؟ اسبر. هل الرسول الله مات عمه حمزة؟ هل الرسول الله مات ابن إبراهيم؟ هل أحياهم رسول الله؟ سؤال. هل أحياهم رسول الله؟ عيسى ابن مريم مات. هل أحياهم رسول الله؟ سؤالي. يا شيخ مريم مات أمه. يا الله. واحد بس يتكلم. إذا أحسنت، هذا دليل عليك. إذا معنى هذا الشيء الآن عيسى لا يملك هذا الشيء، لا يملكه. الآن أستاذ معمر الآن أسألك سؤال. هل الله تبارك وتعالى شاء للأئمة أن يكونوا ناصرين وحافظين؟ بإذن الله. أين؟ لا مانع. يا أخي لا تقول لا مانع، لا مانع. أنت أيضا تكون إمام، أنت إمام الزمان، لا مانع، صحيح؟ وأنا إمام. لكن هل أصبحت إماما؟ هل أصبحت إماما؟ لم يتعلق قدرته. طيب وهل تعلقت قدرة الله بعلي أن يجعله ناصرا حافظا؟ هل تعلقت؟ أين؟ يا الله يا أخي أنت عربي ايش تتكلم؟ يعني سؤال، أنت تقول لم يتعلق قدرة الله بي، ماشي؟ طيب وهل تعلقت قدرة الله؟ هل تعلقت؟ تعلقت؟ تحققت هذا شيء؟ أين دليل؟ قال رسول قال الله تبارك وتعالى نطوا أبناءنا بأبنائكم بنساءنا بنسائكم بأنفسنا بأنفسكم. هذا دليل على أن الإمام ناصر حافظ. هذا دليل على أن الإمام حافظ وناصر. أيوة. نفس النبي عليه السلام. طيب. بل أئمة المعصومين بعده خلفاء. كلهم نفس النبي. كلهم نفس النبي. كلهم نفس النبي. يا أخي تفسير من عندك يا شيخ، والله لا عقل التفسير هذا، لا يعقل تفسير هذا. هذا كلام هنا أنا في هند وهذا في أمريكا، ايش كلام هذا؟ خلفاء كل ما هو خليفة لعلي عليه السلام له مقامات التي لعلي له إذن. من أين هذا الدليل؟ من أين الدليل؟ أئمة خلفاء من أين هذا الشيء جبته؟ سؤال. الآن الرسول صلى الله عليه وسلم وعلي نفس النبي يعني فاطمة بنت الرسول وبنت علي؟ لا. ايش معنى؟ خلفاء. لا ما معنى؟ مثلا علي عليه السلام نفس النبي. يعني رسول الله عنده معجزات القرآن، علي عنده معجزات ايش؟ معجزة يعني قدرة شرافة مقام الذي للنبي يكون لنفسه إيجاد. يعني في وحي يأتي وحي أيضا؟ لا يعني مقام. كيف يكون مقامه مقام النبي؟ كيف يكون مقام يعني إذا السؤال إذا يا شيخ علي رضي الله عنه مثل النبي صح؟ نفس الشيء يعني نفس النبي معناه نفس الشيء هكذا صحيح؟ نفس النبي يعني له لا فرق بينهم. له إذا ليس فرق بين النبي ولا علي. كيف أنت تقول سؤال يا شيخ، أنت تتكلم بالعربي. أولا يقول علي نفس النبي، ثم يقول له مقامات للنبي نفس له مقامات له. ما هو الفرق؟ ما الفرق بينهم؟ هذا نبي أشرف الأنبياء بالخلق فبعد أولا نحن تكلمنا في موضوع قضاء الحاجات والكروبات. رسول الله يقول عن نفسه قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. سؤال هذا تفسير من عندك يا شيخ، ما قال الله تعالى؟ سؤال إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم، ما قال إن الذين تدعون من دون الله مستقلين؟ ما قال. أنت تفهم كلام الله؟ تفهم كلام الله؟ اشرح لي كلام الله. يقول الله تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. هل قال ادعوني بالاستقلال؟
هل قال هذا شيء؟ أنا أسألك من كلامك، أنت تقدر أن تتكلم أم لا؟ أنت أتكلم معك. فكيف تقول أنا لا أقدر ضرا بلو نفعا بلو هيك مثلا مالك لا يملك؟ لا أملك، ما معنى لا أملك؟ ليس بيدي هذا الشيء، لا أستطيع. رسول الله سؤال إذا رسول الله هل كان رسول الله ينفع الناس، يؤتيهم خزائن السماوات والأرض؟ هل كان يؤتيهم؟ يا أخي يؤتيهم ولا ما يؤتيهم؟ لا تقول ممكن كل شيء ممكن أنت إمام الزمان بإذن الله ممكن، لكن هل وقع؟ أحسن. فلم يتعلق مشيئة الله لمخلوق أن يكون كاشف الضر، وأن يكون نافعا، وأن يكون حافظا. يقول أنا أحيي الموتى. يا شيخ أنا قلت لك عيسى عليه السلام أحيا الموتى عندما وقع هذا الشيء وقال أنا أحيي بإذن الله. أستاذ خلي يتكلم هو، أنت لا توجه معمم، خلي عادي منه. سؤال عيسى عليه السلام عندما حصل منه هذا الشيء، عندما تحقق منه هذا الشيء، صح أن يقول ذلك لأنه وقع وبإذن الله وقع. أما أنت والإمام لم يحصل منهم هذا الشيء، لم يحصل. يمكن أن يكون له قدرة. يعني أنت إذا أنت الآن بالإمكان تدعوه فقط بالإمكان. طيب سؤالي، الله يقول إن الله على كل شيء قدير، صحيح؟ هل قدير ولا يمكن أن يكون قديرا؟ هو قدير، وهو الذي يقول هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. لماذا ما تريدون أن تدعوا الله الواحد الأحد؟ لماذا ما تريدون؟ ما معنى وسيلة؟ الوسيلة معناها كما قال علي رضي الله عنه إن أفضل ما يتوسل المتوسلون الإيمان بالله وبرسول الله. معناها العمل الصالح يا شيخ، هذا معناه. لا ليس من مصادقه. إن كان شيء أيوة يتحقق بكل ما يدعو بغير الله الإيمان. ليس معنى وابتغوا إليه الوسيلة أن تدعوا الأموات، ليس معنى إيمان معنى وسيلة. اطلبوا إلى الله القربة. ما هو الذي يقربك إلى الله؟ يقربك إلى الله أعمالك الصالحة، هذه تقربك إلى الله. هل علي رضي الله عنه قال للناس يوما قولوا يا علي مدد؟ هل رواية واحدة موجودة؟ يا الله يا أخي، قل للنصارى قولوا يا عيسى مدد، ما في مشكلة. قولوا لليهود يا عزير مدد، ما في مشكلة عندك يا شيخ، قل لهم. يعني الله تبارك وتعالى يا شيخ اسمعني. لا ما اسمعني، أنت اسمعني، أنت اسمعني، افهم كلامي أولا ثم تجيب. رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء في مكة وأهل مكة يقولون يا لات يا عزى. هل تعرف من هم اللات؟ من هو اللات؟ تعرف؟ لا اصبر. تعرف من هو اللات؟ هذا اللات كان شخصا صالحا في مكة، كانوا ينادونه. يعني رسول الله جاء للناس أن يقول لا تقولوا يا لات يا عزى، لكن قولوا يا رسول الله يا علي، هكذا. إذا هم كانوا يا شيخ يعرفون هذا الشيء، هم كانوا يقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. هذا عبادة، الدعاء عبادة. أنت تطلب منهم الدعاء، هذه عبادة. لا هذا ليس الدعاء، ليس دعاء. هذا الشيء طلب من الحي الحاضر القادر. الدعاء ما هو أن تنادي يا إمام انصرني وهو لا يراك ولا يعلم ما عندك ولا يستطيع أن يساعدك، تطلب منه. هذا هو الدعاء. سؤال تقول يا إمام أولاد، سؤالي تقول يا إمام ارزقني الأولاد، هو لا يراك ولا يستطيع يساعدك ولا ينفعك ولا يضرك، تناديه. هذا هو شرك محكوم. يا أخي يا شيخ اتق الله بنفسك. لماذا ما قال الله تعالى في آية واحدة ادعوا أوليائي؟ يقول الله تعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي. رسول الله يقول للناس إذا سألت فاسأل الله، إذا سألت فاسأل الله. حديث ابن عباس وإذا استعنت فاستعن بالله. ما قال إذا سألت فاسألني غير مستقلا، إذا استعنت فاستعن بي غير مستقلا. هذا كله تفسيرات من عندك، تقييدات من عندك يا شيخ، ما أنزل الله بها من سلطان. أجبناك يا شيخ. أنا أستطيع مثلا هذا أجبتك، هذا طلب من الحي الحاضر القادر. حتى لو كان كافر تقول له يا أخي
هات لي كده، هات لي كراسة، هات لي كرسي. هذا ليس استعانة. هل تظن سؤالي يا محمد، سؤالي هل أهل مكة كانوا يفعلون هذا الشرك حتى جاء النهي عنه؟ ماذا كان شرك كفار مكة؟ ماذا كان شرك كفار مكة؟ سؤالي ماذا كان شرك كفار مكة؟ سؤال. نعم. الشرك معناه انك انت اله ومعبود وانت له كل شيء. سؤال. هل تظن ان كفار مكة، سؤال، كفار مكة بنوا صنم إبراهيم وعيسى ومريم في كعبة الله، هل تظن أنهم كانوا يعتقدون على أن إبراهيم الصنم هذا هو الذي ينفع، هو الذي يضر، هو الذي يكشف الضر؟ هل هذا كانوا يعتقدون؟ ما في أحد. لا، كفار مكة ما كانوا يعتقدون هذا الشيء يا أستاذ. الله يقول ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. كانوا يعبدونهم ويعتقدون لا ما كانوا يستقلون، كانوا يعتقدون ان هؤلاء يقربون الى الله. ما في استقلال. بيقول لي الفكره بتاعته، الفكره بتاعته انك تدعو كل ولي معصوم على اعتقادهم وتقول باذن الله، تقول يا امام انصرني باذن الله، تقول يا امام احفظني باذن الله. يبقى ايه لازم باذن الله؟ انا قلت له يا اخي انت امام الزمان باذن الله، يقول لا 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 هذا شيء لا. اذا خلاص انت نبي باذن الله، يمكن ولا ما يمكن؟ ما في حجه. لكن سؤال، هل الله تبارك وتعالى قد اذن لهؤلاء ان ينفعوا الناس؟ لا. هذا هو السؤال. الله تعالى يقول ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم. كيف الله تعالى يجعلهم ينفعون كل الناس؟ الحمد لله رب العالمين. رسول الله بيده قل ظهر الحق وزهق الباطل ان الباطل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن ابراهيم يموت بيده، صحيح؟ وهو يبكي، لا يستطيع يقول والله انا نافع الناس وانا دافع الضر، خلي احيي ولدي. لا يملك يا شيخ، لا يملك. وهم يأتون إلى أموات يرادونهم. والله يقول والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم. فسمى الله تبارك وتعالى الدعاء ممن لا يسمعك ولا يقدر أن يجيبك وليس حاضرا ولا قادرا، سمى الدعاء منهم شركا. يأتون إلى القبور وفي الأخير ما هو الدليل؟ بإذن الله. هذا غريب الدليل يا شيخ. النصارى خليهم يعبدوا عيسى باذن الله، يقولوا عيسى اعطيني اولاد، اعطيني رزق باذن الله. يعني جائز انهم نقول جائز، ما في مشكله. فقط المشكله عند النصارى انهم ما يقولون كلمه باذن الله. اذا قالوا باذن الله نصبح موحدين مؤمنين افضل منهم. ومن دعا غير الله كما يدعو النصارى فهو كامثالهم. ما في فرق. النبي صلى الله عليه وسلم يا اخوان تاملوا القضيه، قلت لها انت ما فهمها. النبي صلى الله عليه وسلم جاء في مكه وأهل مكة يدعون اللات والعزى ويغوث ويعوق ونسر، هذه كما جاء في القرآن. هل من المعقول أن يقول لهم النبي صلى الله عليه وسلم يا جماعة أنتم مشركون لأنكم تنادون اللات والعزى ويسوع ويغوث ونسر، هؤلاء صالحون طبعا. لا تنادوهم، لكن نادوني أنا ونادوني أولادي، أنا نبي الله، نادوا بعدي علي رضي الله عنه. هذا هو التوحيد، هذا هو الدين. هل هذا من المعقول؟ يقول لا تنادوا هؤلاء الأموات الصالحين لكن نادوني أنا وأولادي، هذا هو التوحيد. ما قال ذلك. هل ما جاء أصلا ليقول الناس اعبدوا الله وحده، هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. يستدل بماذا؟ يقول أنت تطلب مني أعطني ماء. يا أخي هذا الشيء يمكن أن أطلب من كافر، فهل أستعين بالكافر بعد موته؟ هل أستعين؟ لا. إذا فرق بين حياته وموته. هذا ليست استعانة المقصودة في القرآن المنهي عنها. هذا يمكن تذهب إلى محل يعمل فيه عامل كافر، تقول يا أخي أعطيني كراسة، أعطني قلما، أعطني فلانا. هذا شخص حاضر أمامك وهو يطلب وأنت تطلب منه شيئا، هو قادر على أن يأتي لك به ويأتيك به. ليست هذه استعانة التي كفر الله تبارك وتعالى الكفار بسببها. هذه استعانة كانت جائزة في كل العالم، كل شخص يستفيد منها. لكن الاستعانة الذي حرمها الله تعالى فيما لا يملك إلا الله، فيما لا يملك إلا الله. الأولاد لا يملك هؤلاء الأموات، الأولاد والنفع والضر. نعم.